معناتها ساعات مش ديما انت هكا تحكي بمخك وعقلانيه، surtout انت صغيرة والكلنا تو نحكيو بعد. معناتها ساعات تتعدى تفد، زعما معناتها قلت ساعات نلوم حتى على والدي على جبتوني. لا، مش لوم على والدي على جبتوني، لوم على وانت صغيرة نحكي. لا. وقت ما عندكش منطق في حياتك كبير، فهمت؟ انه نقول علاش هكا انا، نقول علاش لوني هكا انا. bon، كنت صغيرة كنت نعتبر اللون نتاعي يعني نجم نقولوا entre guillemets مأساة، يعني كنت يعني لوني علاش هكا. يعني انا وصلت وانا صغيره، وصلت صغاري تبولدوا عليا، دخلت خديت كيسه وخديت جافيل ونحك في وجهي. heureusement ال javel مغشوش، يعني ما عمل لي حتى شيء لوجهي.